خير بالله، شو بكي؟ والله صافنة فيك. وليش؟ عايشة قليلي شو صار لك؟ لا تكوني شربانة. بنوب. لكن شو صاير؟ يا ريت لو كان معنا وقت زيادة. ليش؟ ما بعرف، بس كنا رحنا مشوار أو عملنا شي رحلة. إيه خلص منروح رحلة إمتى ما بدك. أنت شو لونك المفضل؟ سماوي. وشو بتحب حلو؟ الكاتمر. وأي فريق بتشجعه؟ فريق فنار بهجي. طيب شو بتحلم أكتر شي؟ اشترك بالرالي. شو عم تساوي؟ ابتسم. هاتي لهون، هاتي، أعطيني إياه. لك اتركه بعد. ورجيني لك ليكي كيف طالع محيا. لا ما بدي. ايه نيبال شو بدك؟ وين انت عائشة؟ تأخرتي مو؟ رح وصل. ايه تمام يلا. شو شكلهم قلقانين؟ لازم روح على البيت. طيب يلا. انتبه على حالك، بتوعدني؟ بوعدك. وانتي؟ عائشة عم تتصرفي كأنه ما عاد رح شوفك بنوب. بشوفك بالمدرسة مو؟ موافقة.